السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحه وعافيه. اليوم يا البنات même نتوما رجال اللي حبيتو ديروه ماشي عيب، يعني النقا مزيان، النقا لو كان يبقى voilà هذا نقا هذا ما كان. donc نتوما تاني تقدروا تستعملوه الا حبيتو. donc اليوم جبت لكم un masque يبيض لكم البشره، ينحي لكم التصبغات والتجاعيد والترهلات اللي في البشرة تاعكم. voilà les ingrédients تاع هاد le masque موجودين كامل في ديوركم. على بالي دوك تقولوا واش من les ingrédients. le premier ingrédient اللي هو la farine، الدقيق الابيض. الدقيق الابيض على بالي بزاف فيكم يقولوا الدقيق الابيض نديروه في وجهنا. نعم، الدقيق الابيض اللي ما يعرفوش عنده منافع كبيرة للبشره، ينحي الترهلات، ينحي التصبغات ويبيض لكم البشرة تاعكم وينحي التجاعيد. voilà surtout الا استعملتوه زوج خطرات في الشهر. وانتي يا المسمومه اللي راكي تعسي في الناس نهار كامل، هذا رايح هذا جاي، وهذه راحت هذه جات، هذه ربحت وهذه قعدت، وراكي قاعدة تحسدي لي في الناس، نوضي نفضي الغبرة على روحك وديري هادو les masques، تولي خير وخير من الناس اللي راكي تعسي فيهم. voilà التي بروحك وفي قورتك والبشره تاعك au lieu تقعدي تحسدي في الناس، رايحة تربحي الذنوب ورايحه تولي البشرة تاعك كارثة. alors نوضي ديري هاد le masque تشوفي كيفاش تولي الله الله بالطبع والشان. voilà donc واش عندنا في le masque تاعنا؟ قلنا la farine مليحة بزاف للتجاعيد والترهلات والتصبغات. le deuxième ingrédient عندنا القارص اللي مليح بزاف للتصبغات و les taches اللي عندنا في الجسم تاعنا والدبوغيه. وعندنا تاني ماورد، الماورد تاني معروف بزاف يبيض البشرة ويشد لنا البشرة surtout الا درتوه بارد. انا هنايا يا البنات استعملت المزهر parce que الماورد هاد الايامات puisque راهو مدغول راهو يدير لي الحب في الوجه. الا تعرفوا ماورد شباب la marque تاعو مليحة كتبوا لي لتحت في التعاليق. sinon وليت نستعمل المزهر alimentaire وصحي اكثر واكثر. وفي هاد le masque لازم تستعملوا الماورد تاعكم ولا المزهر يكون بارد. voilà نخلطوا les ingrédients تاعنا حتى يولوا هكذا على شكل كريمي. نابليكيو القارص فوق la peau تاعنا قبل ما نستعملوه. sinon اللي عندهم بشره حساسة ما تستعملوش القارص، استعملوا direct le masque تاعكم بعد ما تكونوا غسلتوا البشرة تاعكم. نديروا le masque تاعنا في الوجه ولا في الرقبة ولا في le corps تاعنا، نديروه نخلوه حتى ينشف très très bien ونبداو نديرو حركات دائريه. حنا رانا نقشرو في le masque تاعنا en même temps رانا نديرو حركات باش يمشي لنا الدمره يخ على الدمره الدورة الدموية تاعنا en même temps رانا نمشو فيها. voilà alors ديروا حركات دائريه وانتم تجبدوا للفوق باش ما نديروش تجاعيد في وجهكم. بعد ما نكملو نقشرو le masque تاعنا نروحو نغسلو بالماء normal العادي ونديرو نغسلو بالصابون اللي نستعملوه للبشره تاعنا اللي يخرج على البشرة تاعنا. من بعد نرطبو الجسم تاعنا. الترطيب يا البنات، الترطيب هو الصح في الشتاء في الصيف، كل يوم لازم نرطبوا البشرة تاعنا هكذا باش تشرب مليح ويتنحاو منها التجاعيد وتحيا يحياو les cellules تاعكم. voilà بعد ما ابليكيت le masque تاعي شوفوا يدي وداتي الله الله بالطبع والشان. شوفوا شحال نقيقين وبيوضة يشعلوا، الأنوثة تتكلم. eh oui شوفوا قولوا ما شاء الله وروحوا ديروا كيما انا. شوفوا دوك اليديودات الله الله بالطبع كيفاش راهم. en plus la peau تاعي راهي كيما la peau تاع ال bébé. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هاد la vidéo وعجبتكم. ما تنسوش تشجعوني لتحت في التعاليق بتعليق شباب وديروا لي abonner اللي مازال ما ابوناوش وتضغطوا على زر الجرس باش يلحقوكم les vidéos الجدد ولا كما يقولوا les vidéos les nouvelles vidéos. voilà ما عليا غير نقول لكم امسية طيبة والسلام عليكم.